C'est vous. انتم شجعتوني يعني باش نجيو نكملوا ان شاء الله المهمة هذه. ماهيش طمعا في les titres ولا، mais ان شاء الله يعني نطمعوا باش نزيدوا نكملوا حاجة كبيره. Je pense que y a de la pâte. شفتكم deux matchs pratiquement de coupe، puisque شوية لاقاطه تاعكم. Je pense que الثقة تاعي كبيرة فيكم باش نحققوا الاهم. ما عندنا sept matchs ensemble، عندنا كما يقول لك مرحلة بقدر ما هي صعبة سهلة اذا بغيتوها انتوما. ماهيش كما يقول لك بيدي كلش، mais بيدينا ان شاء الله، ونجتمعوا اليد في اليد باش نخدموا على الفريق هذا. الفريق هذا انا نغير بالجمهور تاعو، يعني عندي واحد الغيرة ايجابية على الجمهور تاعو، يعني صفراح انا. Le public, le MOB, c'est un public quand même très amoureux de son équipe. نكون ان شاء الله نصفرح. لازم نسلام عندنا l'accession، on souhaite ان شاء الله l'accession وفي متناولنا. ها انا كي نشوف الحسابات اللي كاينه تشجعت قيمة تاع اللعابه من les joueurs اللي كاينين، الله يبارك، اللي كاين قيمة اللعابه وقيمه المسؤولين اللي راهم معاكم، وخاصة كما قلت لكم الجمهور. مالا افوز دكفوس ان شاء الله انا l'accession هكا.